السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتنا الكرام، كنا تحدثنا في الدرس الماضي عن موضوع التحريج على الحيات والثعابين، و3 مرات أو 3 أيام حسب ما الموقف الذي يجده ذلك الشخص. إذا رأى هذه الحية ظهرت له في ناحية من البيت ويستطيع أن يتحصن منها ينذرها ويتركها، اليوم الثاني ينذرها ويتركها، اليوم الثالث ينذرها ويتركها، اليوم الرابع يقتل، إذا وجد يقتل، يعني ينذر ويقتل مباشرة. أما إذا كان الأمر طارئ الآن أمامي ماذا أفعل؟ هنا لا بد أن يتصرف. لكن هنا سؤال يسأله الإنسان، يقول أنا مثلا يعني في البيت وظهر لي ثعبان، هل أحرج عليه؟ السؤال أو الجواب الفقهي نقول نعم، تحرج على هذا الثعبان 3 مرات حتى لا يكون مثلا يعني جن أو أحد من عمار البيوت. طيب نقول لو تأكدت أن هذا الثعبان بالفعل أنه جن، وهذا نحن مثل ما يقولوا مربط الفرس الذي يحكي ويسأل عنه كثير من الناس، يقول يا شيخ مثلا يعني الوضع في زمن النبي صلى الله عليه وسلم ومن يسكنون البادية يختلف عن وضع الذي يسكن مثلا في الأماكن المتحضرة التي ما فيها ثعابين، أو يكون مثلا يسكن في شقة يعني في الطابق العاشر، في الطابق ال15، في الطابق ال5، مستحيل أن يكون وجود لثعبان أبدا أو لعقارب، بخلاف الذي يسكن في مزرعة أو في بيت شعبي أو في قرية أو بيت مثلا قديم ممكن يدخل منه مثل هذه الأمور. نقول ممكن نعم، هذه مسألة. فيقول إنسان أنا جالس في الغرفة، الباب مغلق، يعني الغرفة جميلة مرتبة، قال وجدت ثعبان ظاهر لي هكذا مفاجأة، إذن هذا أنا متأكد 100% أنه ليس ثعبان عادي. إذن هنا نقول له لا بد أن تحرج على هذا الثعبان، أنذرك أن تذهب من هذا المكان وألا تظهر لنا ولا تبدو لنا. طبعا جاءت بعض الصيغ أن الإنسان يقول أناشدكم بالعهد الذي أخذه عليكم سليمان عليه السلام ألا تبدو لنا ولا تظهروا لنا ولا تؤذونا، وإلا نحن في حل يعني منكم بعد ذلك، في حل يعني نحن نستطيع بعد ذلك أن نؤذيكم أو نقتلكم أو نضرب أو نفعل أي شيء. إذن هذا المنظر يعني غريب، إذن لابد أنا هنا أن أحرج على هذا الشيء الذي يظهر لي. طيب هل لابد أن يظهر لي ثعبان فقط؟ قد يظهر لي إنسان، قد يظهر لي مثلا عقرب، قد يظهر لي طير، قد تظهر لي قطة. وقد ذكرت في قصة قديمة جدا أن أحد الإخوة هكذا كان في بيته وهو يصلي في قيام الليل، قال ووجد قطة هكذا تحت السرير، الأبواب مغلقة، غرفة واحدة الأبواب مغلقة، قال وجدت قطة أمامي وهو يصلي، إذن هذه جن قد تكون من عوامر البيت. قال واختفت، قال واختفت بعد ذلك. فهنا نقول إذن الأمر ليس مختص فقط بهذا. جاء في شرح صحيح مسلم في من كتاب الكوكب الوهاج، يقول مصنفه جزاه الله خيرا، وهو العلامة محمد الأمين بن عبد الله الهرري الشافعي نزيل مكة المكرمة والمدرس في دار مكة الخيرية، دار الحديث بمكة الخيرية، ذكر هذا الأمر وقال في شرح حديث يعني قتل الحيات وكذا، في قوله عليه الصلاة والسلام فإن رأيتم منها شيئا، يعني حينما ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم الحيات قال فإن يعني أو العوامر، قال فإن رأيتم منها شيئا، قال شيئا مما يتشكل به الجان، سواء كان في صورة حية أو كان صورة وحش أو طير أو عقارب أو غير ذلك. رأيتم منها شيئا من عوامر البيوت، هذه شيء غريب يعني يخرج هذا الشيء. إذن الموضوع ليس مختصا فقط بمسألة الثعابين. نحن انتهينا الآن من مسألة أن الإنسان إذا رأى هذا الشيء في البيت ماذا يفعل معه؟ عليه أن يحرج، سواء ظهر له إنسان أو ظهر له قطة
أو ظهرت له مثلا عصفور أو حمامة، أحدهم يقول دخلت عندي حمامة في البيت ما أدري من أين دخلت، الباب مغلقة ما تدخل، نحن في الطابق يعني العاشر أو الثامن أو في شقة. الناحية الأخرى الآن نحن نتكلم إذا رأيت ثعبان خارج البيت، كلام العلماء أنك تقتله، كلام العلماء أنك تقتله، لكن إذا تأكدت أن هذا الذي ظهر لي شيطان أو جني، هل أقتله مباشرة أو أحرج عليه؟ نقول تحرج عليه. لماذا؟ لعلمك أن هذا ليس ثعبان عادي، تحرج عليه 3 ثم تقاتله. مثاله ماذا؟ ما يقع على بعض المرضى أو بعض الممسوسين والمسحورين خاصة، أو بعض من يتكلم من الناس حينما يسلكون طريق سفر أو يكونوا في مكان مثلا مقفر، وبعض طلاب التحفيظ حينما كانوا يخرجون للرحلات التي يقيمونها في بعض المناطق يقولوا رأينا ورأينا ورأينا. أو لنقل مثلا أناس يجلسون في مكان في الصحراء مثلا يتنزهون، مجموعة هكذا ما يوجد شيء حولهم أبدا. ونضرب مثال بهذا، لو قلنا للإنسان أنت جالس مثلا في وسط البحر بمركبك، تنظر أمامك ما يوجد مركب، تنظر يسارك ما يوجد مركب، يمينك خلفك ما يوجد أي شيء، وفي ثواني تنظر هكذا تجد مركب بجانبك. هذا المركب ماذا؟ غريب، مستحيل أن يكون مركبا طبيعيا أو نحو هذا. إذن هذا الشيء مستحيل أن يظهر بهذه الطريقة وبهذه السرعة. مثله مثل ما نحن نتكلم الآن، لو ظهر ثعبان ومثلا شيء واضح كبير، مثلا قد يكون ثعبان صغير، واحد يقول قد كان كأنه كان بين التراب وما رأيتموه مثلا، لكن لما يأتي إنسان يقول نحن الأرض التي نجلس عليها التراب الذي فيها سمكه مثلا بهذا المقدار يعني، أو نجلس مثلا على رصيف ونحن جالسون وننظر هكذا أمامنا، فجأة ظهر لنا ثعبان أو خرج لنا ثعبان من تحت الأرض. وحدث حتى يعني قرأت في كتب التاريخ القديمة أشياء مثل هذه حدثت لبعض الناس في طريقهم وغير ذلك. إذا خرج هذا الثعبان، هذا ليس ثعبان طبيعي، خرج لهم مثلا وحش، أو خرج له جاءهم مثلا طير، هكذا يعني أمور هكذا واضحة. إذن أو ارتابت النفس أن هذا الشخص غير طبيعي، إذن نحرج عليه استنادا لشرح العلماء في حديث صحيح مسلم قال فإن بدا منهن شيئا أو يعني ظهر منهن شيئا، يعني على ما تشكل أو استطاع الجن أن يتشكل في تلك الأشكال، سواء كانت وحش أو طير أو ثعابين أو طيور. وكم نسمع من القصص في هذا، ويعني ما يحكيه الذين يسافرون أو الذين يكونون في البحر، يحكون قصص عجيبة حينما يكونون في عرض البحر من الأشياء التي يسمعونها أو يجدونها على نفس المركب. يعني لو قلنا هم على يابسة نقول قد يكون واحد جاء من هنا أو من هنا، لكن هو في البحر وفي ذلك المركب، ويجد على المركب أشياء وأشخاص وأمور تتحرك أمامه، وما يوجد في البحر إلا السمك والكائنات البحرية. إذا نقول ويسمعون أصوات، وقد يسمعون أصوات نساء ويسمعون أصوات رجال، وهي حقيقة، وبعضهم يرى ضوء على مركبهم وسفينتهم، والكل يشهد بهذا، يقول تلك الرحلة كانت حينما وصلنا المنطقة الفلانية حدث وحدث وحدث. القصص في هذه الأمور تطول، ولكن أحببت أن أبين هذا الأمر أن الإنسان يحرج أيضا حتى لو كان خارج البيت، إذا تأكد أو كان أكثر يعني ما يعني جاء في نفسه أن هذا الشيء ليس شيئا طبيعيا، فهو يحرج ثم يقتل بعد ذلك. وبعض العلماء قالوا يحرج عليها كلها حتى يعني يطمئن نفسا، يعني في نفسه إذا جاء يقاتل أو يقتل ماذا يقول؟ لابد أن يقول كلمة بسم الله. أو حتى بعض الإخوة الذين مثل ما ذكرنا قصة الأخ الذي كان في رمضان الذي استخرج أسحاره، قال حينما خرج من البيت رأى ثعبان أو داسه وقرصه في رجله، ورأى في البيت ثعبان وجرى خلفه وهرب الثعبان وجرى ومسكه وضربه وقتله أو أخذه وضعه في قارورة. إذن
قد تكون هذه بعض الأخطاء أو الاستعجال في التصرف يعني أظني أكتفي بهذا القدر في توضيح هذا الأمر، أن الإنسان لو كان مثلا في شقة في مكان ما يصله شيء من هذه الأمور ثم تشكل له شيء في البيت، هنا يعلم أن هذا جان، ويحرج بالله بأي كلام فقط، هو مسألة تنبيه واستئذان أو تهديد لما سيكون إذا تواجد هذا الشيء مرة أخرى، سواء كان في شكل ثعبان أو غيره. هل هذا التحريج يشمل فقط الحيوانات أو ظهور الناس مثلا في أشكالهم، أو في كل ما يتشكل فيه الجن، حتى لو كان مثلا على شكل حشرات؟ بعض الناس يقول يا شيخ النمل، وقصة النمل هذه قصة طويلة يعني، وعندي فيها صور، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ييسر لي وأجمع المادة هكذا بسرعة وأذكرها مختصرا بعد هذه الحلقة. أكتفي بهذا القدر، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا وإياكم، وأن يشفي كل مسحور ومحسود ومعيون وممسوس، وأن يشفي كل مريض، إنه هو الشافي وهو الكافي وهو المعافي. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.